أهلا بيك في الجانب المظلم. سنة 1872 السفن التجارية لقت سفينة ضخمة أوي اسمها ماريسيس عايمة في المحيط الأطلسي وبتتحرك بشكل عشوائي. ولما الطاقم طلع علشان ينقذها اكتشفوا كارثة مرعبة. السفينة كانت سليمة تماما والبضائع والأكل والشرب يكفوا شهور، بس ما كانش عليها بني آدم واحد. طاقم السفينة بالكامل بالستات والأطفال اختفوا في الهواء. الصدمة إن الأكل كان لسه محطوط على السفرة طازة وفناجين القهوة دافية، والأغرب إن قارب النجاة الوحيد كان لسه مربوط في مكانه، يعني مفيش حد هرب. الورقة الوحيدة اللي لقوها في أوضة القبطان كان مكتوب عليها جملة غامضة جدا: لقد بدأت اللعنة. واختفت بعدها الكتابة. لحد النهاردة مفيش أي تفسير هجم عليها كائن بحري مرعب ولا دخلوا بوابة زمنية. قولوا لي توقعاتكم في التعليقات والكومنتات، واستنوا سهرة الجمعة الطويلة والقوية جدا. تصبحوا على خير.